قال لك حنا نروح السيد دخل الجزائر، قال لك عاود هرب. جا صاحبو واش بيك؟ قال له زعما الجزائر من 10 نطلع لها. قال له علاه؟ قال له انا غير لحقت الجزائر لقيت plaque مكتوب فيها حذاري عنكبوت. وين هذه حذاري عنكبوت؟ قال له لا يا صاحبي انت حابس، هذيك حيدره بالعكنون.